اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. ازيكم؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اكلة النهاردة دي طبق مصري 100%، بناكله في مطاعم الفول والفلافل. هقول لكم طريقتها ازاي النهاردة بتركتها حاجة كده عظمة. يلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا بيتكلم عن ايه. اول حاجة هجيب كده 3 حبات من البصل، وهبتدي ان انا اقشرهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. الثلاث حبات دول يا بنات مقاس واحد، يعني انا مش عاملة مثلا جايبة 2 كبار، لا ده هما 3، يعني في حجم معقول زي ما انتوا شايفين كده. تمام. قشري قشري بصلك وافتكري كده وعيطي كده وافتكري احزانك زي ما بيقولوا. دلوقتي قشرت كده البصل، دلوقتي هقطعه. انا عايزاه مكعبات، عايزاه ما يكونش ناعم، عشان كده ما اشتغلتش بالكبة، انا اشتغلته كده قطعته على ايدي. هنجيب بقى دلوقتي الطاسة اللي هنشتغل فيها، وهنزل كده بالبصل بتاعنا بالشكل ده. وهقطع بقى بقية البصل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وهحطه في الطاسة برضو زي ما انتوا شايفين. طبعا يا بنات الوصفة دي وصفة حلوة قوي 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 ومغذية جدا. طبعا بعيد بقى عن طلبات ولادنا وسندوتشات التيكاوي والكلام ده كله، لا دي وصفة جميلة قوي وخفيفة، ممكن تعمليها كوجبة على الفطار او كوجبة على العشاء، جميلة جدا. هاخد بقى هنا الطاسة دي احطها على النار على ما اقطع بقية الخضار بتاعي. انا حطيتها على النار وحطيت فيها شوية كده من الزيت، يعني معلقتين زيت. ودلوقتي طبعا هبتدي اقطع بقية الخضار بتاعي بالشكل ده. هقطع البصلاية دي وهحطها على البصل التاني اللي على النار. تمام. ودلوقتي هنقطع بقى الطماطم بتاعتنا. الوصفة دي فيها طماطم، ممكن تحطي فيها كمان حاجات تانية، ممكن تحطي فيها بقدونس وشبت وكزبرة خضرة، وممكن تحطي فيها جزراية مبشورة. بس انا بستكفي باللي موجود كده، اللي يعني حاجات كلها موجودة في البيت. احنا بنعمل وصفة ما بنصعبش الدنيا على بعض، لا احنا بنعمل وصفة حاجة كده سهلة وموجودة في كل بيت. يعني البصل موجود في كل بيت، الطماطم موجودة في كل بيت، الفلفل طبعا موجود في كل بيت. حاجة كده سهلة وبسيطة، وفي نفس الوقت طبق سريع جميل ومغذي ومفيد. زي ما انتوا شايفين بقطع كده الطماطم، بقطعها مكعبات، بس الطماطم دي لازم يا بنات تكون طماطم مش للسلطة، يعني مش جامدة، لا طماطم كده تكون حمراء. دلوقتي انا جبت 3 كده حبات من الفلفل، هبتدي اشيل كده اللي فيهم وهبتدي اقطعهم كده برضو مكعبات. وجبت قرن واحد بس من الفلفل، او حباية واحدة من الفلفل اللي هو الفلفل الحامي، عشان ما تبقاش سبايس قوي، يعني تبقى في المعقول. هقطع كده الفلفل بتاعنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. وبعد كده هقطع برضو قرن الفلفل الحامي. وبعد كده يا بنات هنشوف هنعمل ايه مع بعض. طبعا ما تنسوش الاول مره بيشوف القناه بتاعتي ما ينساش يعمل لايك وسبسكرايب ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. بقطع كده الفلفل كده، يعتبر كده خلصنا كل الخضار. يلا بينا نشوف هنعمل ايه على النار. زي ما انتوا شايفين كده انا كنت بحط الزيت على النار وحطيته، وبعد كده هبتدي دلوقتي ان انا اولع عليه كده النار وهقلب البصل. انا مش عايزه البصله بتاعتي تتحمر، انا عايزه البصله بتاعتي يا دوبك بس كده تدبل بس على النار، مش عايزاه بصل متحمر خالص. تمام. زي ما انتوا شايفين كده هنا خلاص البصل بتاعي دبل، ويعني لونه الى نوعا ما اتغير، نقول 20%. هنحط دلوقتي الخضار بتاعنا. حطيت الطماطم وحطيت الفلفل والشطيطة اللي هي الخضرة. وطبعا هحط دلوقتي البهارات بتاعتنا. هنزل كده بمعلقة كده من الملح، وبعد كده هحط كمان معلقة من الفلفل الأسمر والبهارات 7 بهارات. كل ده انا هحطه في الصلصة اللي على النار. هنا معايا 3 بيضات وحط عليهم بذرة ملح برضو، وهحط عليهم كمان شوية من الفلفل الاسمر، وهربهم كويس جدا وهنزل بيهم على الصلصة. قد ايه الطبق حاجات بسيطة جدا، وعمل معايا ما شاء الله اللهم بارك كمية حلوة. يعني انا لو بقلي 3 بيضات هيعملوا طبق واحد، هنا ما شاء الله احنا عملنا طبقين او اكتر زي ما انتوا شايفين كده. شايفين بقى الجمال بتاع الطبق بتاعنا وبتاع الشكشوكة بتاعتنا المصرية، هو ده الجمال وهو ده الطبق بتاعنا. هنجيبه كده ونحطه في طبق التقديم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. شايفين ده بقى شكله بقى عظمة على عظمة. شايفين الجمال بتاع الطبق بتاعنا؟ ايه رأيكم بقى؟ مع شوية كده من شوية عيش كده محترمين وطبق فول كده جنبه، حاجة بقى عظمة. وكمان لزوم بقى الشطشطة هنحط كده قرن فلفل او واحدة فلفلاية حامية. وده كان طبق النهاردة. شايفين
شايفين بجد شكل البيض مع الصلصة عامل ازاي مع الطماطم مع الخضار، حاجة كده وهم 10/10 وطعمها جميل. اقول لكم مع السلامة واشوفكم في فيديو جديد. سلام.